بالنسبة للجمرك المصري يا جماعة، عشان في ناس كتير سألتني، انت وانت داخل في الجمرك المصري، اول ما بتدخل الجمرك المصري بتدفع 130 جنيه وصول. تمام. لو انت داخل تهريب، تمام، لو انت داخل البلد تهريب فبتقعد شوية، بتروح لأمين الشرطة تسلم البطاقة بتاعتك أو الجواز المنهي، وبعدين إجراءاتك بتاخد وقت شوية. إنما أنت لو داخل لو مسافر قانوني ومعاك الجواز، فبتدخل على طول، بتختم وتمشي، ما بتاخدش وقت، ممكن ما تكملش ساعة. وبعد كده بتدخل جوه، بتدفع 100 جنيه محضر، غرامة محضر، وبعدين بتدفع 20 جنيه تصوير. دي كل الفلوس اللي انت بتدفعها، وبتاخد مثلا بيدخلوك جوه طبعا عبال ما بيخلصوا لك الاوراق وكده، اذا كان معاك بطاقه او معاك جواز منهي. بتاخد ممكن 7-8 ساعات، وفي اكتر ممكن 10 ساعات، ممكن 12 ساعه، على حسب طبعا الورق وكده. وبتطلع على الصاله الكبيره، تمام، وبتعدي. فمفيش اي فلوس بتدفع تانية بالنسبه للجمرك المصري.